بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. دعاء يوم التاسع من شهر رمضان الكريم علينا وعليكم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل لي فيه نصيبا من رحمتك الواسعة، واهدني فيه لبراهنك الساطعة، وخذ بناصيتي على مرضاتك الجامعة، بمحبتك يا أمل المشتاقين. اللهم صل على محمد وآل محمد.